عليكم واهلا وسهلا بكم في مطبخي ومطبخكم مطبخ زازو. وصفتنا لليوم كيكة الجزر اللي متأكدة تعجبكم بزاف. غادي نعملها لكم مع واحد الكريمة كتمشى معها ان شاء الله. اجيو معايا باش نوريكم المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للكيكة ديال الجزر الرائعة كنحتاج في المقادير 160 غرام ديال الدقيق الأبيض، وكمان كنحتاج 5 بيضات. هنيا علاش انا استعملت 5 بيضات؟ لانه عندي البيض صغير، عشان هيك استعملت 5 بيضات بس. الا كان عندكم البيض كبير استعملوا بس 4 بكفي، وطبعا يكونوا خارجين قبل من الثلاجة، يكونوا بحرارة الغرفة. وهنايا عندي 100 غرام من القرقاع او الجوز او عين الجمل كيف ما كيقولوا له بعض الدول. وعندي 250 غرام ديال الجزر مبروش او كي تنقولوا حنا خزو محكوك. وعندي 150 غرام ديال السكر سنيدة او السكر الخشن. وعندي كمان 150 مليلتر من زيت المائدة. وعندي ملعقة صغيرة من الزنجبيل وملعقة كبيرة من القرفة. بالنسبة للقرفة فيكم تستعملوا ملعقة كبيرة ولا ملعقة صغيرة، ولا لا بغيتوا ما كتحبوش طعم القرفة فيكم تخلوا عليها. وعندي كمان خميرة الحلويات بما يعادل 15 غرام. اللي عنده الخميرة الحلويات اللي فيها 7 غرام يستعمل 2 خميرات الحلويات او اي 2 خميرة حلويات. انا عندي هذه فيها 16 غرام استعملت غير وحدة. وعندي واحد الفانيلا سكر. اول حاجة كنخلط النواشف مع بعض اللي هو الدقيق والملعقة الصغيرة من الزنجبيل او سكينجبير، وكمان الملعقة كبيرة من القرفة، ورشة الملح، وكمان كنزيد عليهم خميرة الحلويات. وكنخلط الخليط مع بعض أي النواشف مع بعض وكنحطهم على جنب. ودابا كنجيب واحد الاناء وكنحط فيه البيض ديالي، وكنزيد عليه 150 غرام ديال السكر سنيدة او سكر حبيبات، وكنضيف عليهم سكر الفانيلا. اللي عنده الفانيلا السائلة فيه يستعملها، واللي ما عندوش فيه يستعمل سكر الفانيلا. وكنجيب واحد الطراب كهربائي او ماكينة العجينة، وكان نطرب البيض ديالي لين ما يتغير اللون ديالو ويصير مايل للبياض، يعني حتى يطلع ليا البيض. وفي هاد الاثناء كنضيف الزيت ديالي من بعد ما طلع ليا البيض. كنضيف الزيت ديالي وكنجيب واحد الطراب يدوي وكنحرك غير بشويه في حال كما كيبان لكم في الفيديو. ومن بعد كنضيف النواشف اللي حضرنا اللي كان فيه الدقيق والزنجبيل والقرفه والخميره الحلويات ورشه الملح. كنضيفهم على هذا الخليط ديال البيض، يعني ما حدنا حنا كنضيفو وحنا كنغربلو فيه. ومن بعد كنحركو غير بشكل دائري حتى يمتزج لنا الخليط مزيان. ومنين يمتزج عندنا الخليط مزيان كنضيفوا 250 غرام ديال الجزر المفروش او خزو المحكوك، وكنستمروا في التحريك حتى كمان يمتزج الجزر مع هاد المكونات.
ما امتزج عندنا الخليط مع الجزر، كنضيف له 100 غرام ديال الجوز، او كما كنقولوا احنا القرقع، او في بلدان تانية بيقولوا له عين جمل. بنضيفه على الخليط وكنستمر في التحريك بنفس الطريقة لين ما يمتزج حتى هو مع الخليط. وهنا جبت واحد القالب دهنته بالزبدة ورشيت عليه الدقيق، فرشت ورق الفرن من التحت، تبقى اختياري طبعا، وكنحط فيه الخليط ديالي. وطبعا كنكون شعلت على الفرن من الفوق ومن التحت على درجة حرارة 180. طبعا هذا الكيك كيبغى ليا مدة اطول في الفران اللي كتوصل بين 40 حتى ل 45 دقيقة، من ساعة قل ثلث لساعة الا ربع في الفران. ودابا غادي نوجد معكم الكريمه اللي كتواتى مع هذا الكيك ديال الجزر، اللي كتكون من الفيلادلفيا. طبعا انا عندي هنايا الفيلادلفيا علبه صغيره، المقدار ديالها 175 غرام، يعني لانه انا بغيت ندهنها غير من الفوق. عندي كما قلت لكم فيلادلفيا 175 غرام، فيكم تعوضوها بالفرماج ديال كيري او اي جبن، ولكن صدقوني مع الفيلادلفيا كتكون لذيذه بزاف. وعندي هنايا واحد الكاس ونص ديال العنبه ديال السكر كلاصي او السكر الناعم، وعندي هنا 100 غرام ديال الزبده اللي طلعتها ساعه قبل من الفرن لين ما صارت عندي بهاد السمك. خصها تكون عندكم رطبه ماشي دايبه ولكن رطبه. دابا كنجيب واحد الخلاط او ماكينه العجينه، فيكم تعملوا غير الخلاط اليدوي تخلطوه مزيان بكفي، ولكن انا هنايا استعنت بالعجانه. ودابا كنحط 100 غرام ديالي كما قلت لكم في العجانه، وكنخليها تضرب مزيان مده دقيقه لين ما يصير القوام ديالها كريمي. ودابا كنضيف جبن الفيلادلفيا وكنضربو حتى هو واحد الدقيقه ماشي اكتر. انتبهوا ما تضربوش شو اسمه الفيلادلفيا او الجبن بزاف، لانه عادي يولي عندكم سائل. دقيقه بكفي في التضراب. ومن بعد كنبدا كنزيد السكر الناعم او السكر كلاصي ديالي غير بالتدريج وانا كنضرب، ونزيد عليهم واحد البكيه او واحد الملعقه صغيره من سكر الفانيلا، ونبدا نضرب في الخليط ديالي حتى يمتزج عندي الخليط ويصير القوام ديالو كريمي. ومن بعد كنوقف التضراب وكتكون الكريمه عندي جاهزه. وهذا هو القوام اللي حصلت عليه، قوام كريمي رائع. ودابا ندوزو باش نزينو به الكيك ديالنا. اول حاجه كنجيب الكيك ديالنا كنحطو في صحن تقديم بحال هكذا، وكنزينو بواحد الطريقه بسيطه. الزوين في هذا الكيك انه ما كيبغيش شي تزيين يعني مكلف او شي تزيين اللي متعب او شي، يعني كتشدو غير هذيك الكريمه ديالكم كتبداو تدهنوا بها من الفوق والجوانب لين ما تساليو الكيك ديالكم. طبعا اللي بغى يعملها على شكل طورطه فيه كمان يعملها، ولكن يدوبل الكميه اللي عطيتكم ديال الكريمه، يعني الكميه اللي عطيتكم ديال الكريمه تكون دوبل. وبعدين يفتحها من الوسط ويعمرها من الوسط، ومن بعد يدهن بها الجوانب والفوق. ولكن انا حبيت ان نقدمها بالطريقه السهله والتقليديه والسريعه كمان. المهم زي ما حكيت لكم انا دابا دهنت الجوانب ودهنتها من الفوق، وبديت كنزين بها كيف ما عادي تشوفوا في الفيديو، كنزينها بالقرقاع او الجوز او عين الجمل. انا حبيت نقولها بكل لهجات بس باش كل الاخوات يفهموني. كنزينها بحال هكذا بالقرقاع او الجوز من الجوانب،
وكان ناخد واحد شوية ديال الجزر مبروش كمان كنزينها من الفوق به، وكمان شوية ديال القرقاع كمان من الفوق. يعني بالنسبة للتزيين زي ما كنقول لكم دايما، كل واحد يزين كيف ما بغى وبالطريقة اللي بغى وكيف ما هو حب. ومن بعد ما كنسالي الكيكه ديالي بالتزيين كنحطها في الثلاجه تبرد مده ساعتين تقريبا. طبعا فيكم تحطوها غير ساعه زمان، بس انا فضلت نحطها ساعتين لين ما تمسكات لي هذيك الكريمه مزيان مع الكيكه. ومن بعد قدمتها للعائله ديالي بالصحه والراحه. الصراحه جات لذيذه وهشيشه، وجا داك المزيج بين الجزر واللوز والقرفه، جا رائع رائع جدا. عن جد جربوها وعاد تعجبكم بزاف بزاف. وما تنسوش انكم تكتبوا لي في التعاليق، اللي جربها يكتب لي في التعاليق كيفاش جاتو. وصفتنا لليوم كيكة الجزر اللي كتجي لذيذة مذاقا وشكلا، كتجي رائعة بزاف والكل كيبغيها، طبعا بكريمة الجبن والزبدة. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تكون عجبتكم، وإلا عجبتكم كالعادة ما تنسوش انكم تعملوا لي لايك وتشاركوا بالقناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. ومع السلامة في وصفة ثانية وفيديو جاي ان شاء الله. مع السلامة.